اللهم حرر المسجد الأقصى، اللهم حرر المسجد الأقصى. اللهم احفظ المسلمين في فلسطين، اللهم احفظ المسلمين في فلسطين، اللهم احفظ المسلمين في فلسطين. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم، ونعوذ بعظمتك أن يغتالوا من تحتهم. اللهم كن لهم، اللهم كن لهم، اللهم كن لهم معينا وظهيرا ومؤيدا ونصيرا. اللهم كن للمسلمين في فلسطين معينا وظهيرا ومؤيدا ونصيرا. اللهم كن للمسلمين في فلسطين معينا اللهم كن للمسلمين في فلسطين. اللهم كن للمسلمين في فلسطين كلهم معينا وظهيرا ومؤيدا ونصيرا. اللهم ارحم ضعفهم، اللهم ارحم ضعفهم وارحم قتلاهم، واكتب أجر الشهادة لقتلاهم. اللهم اكتب أجر الشهادة لقتلاهم، اللهم اكتب أجر الشهادة لقتلاهم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا.